جوعنا. ايه والله ولو جعنا كثير يا زلمة. لذيذ. جيبوا مكان طيب لذيذ. لذيذ. شو عم تعملوا هون انتوا يا ولاد؟ لك مين انتو؟ شو جابكم لهون؟ لك مين انتوا؟ شو عم تعملوا هون؟ ما عم نعمل شيء نحن. فين السيارة بسرعة، فين السيارة؟ عشان ما يحاولوا يهربوا. يلا شوفوا ليك، احكي لنا شو عم تعملوا هون بالسيارة؟ احكي لشوف، احكي احسن ما اطلب الشرطة هلا. ها خلص يا اخي رح احكي لكم، بس اماني لا تتصلوا بالشرطة. يلا لشوف، احكي لنشوف، احكي. يا اخي انا اضطريت اعمل هيك، صدقني انا اضطريت اعمل هيك. قال اضطرت، ايش الحكي هاد؟ كيف يعني اضطريتي؟ اضطريتي تفوتي على سيارة العالم وتاكلي اكلهم؟ يا اخي كرمال الله اسمعوني، كرمال الله بس شوي اسمعوني. يلا احكي، احكي لشوف، يلا. قبل ما نسمعك احكي لي هلا كيف فتي على السيارة؟ طيب اخي رح احكي لك. شفتكم طالعين على الصح. قلت لك بيتزا، احلى بيتزا رح تاكل كل الدنيا. وينك يا زلمة؟ وقف يا زلمة، ليش هيك؟ شلون بالله البيتزا؟ وانا هيك فتت على السيارة. سامحوني يا اخي كرمال الله. طيب يا اختي ليش؟ ليش هيك عم تسوي بحالك انت وهالولد؟ ليش؟ يا اخي نحن ما في عنا معين بهالدنيا، كان جوزي وتوفى الله يرحمه وما ضل لنا حدا انا وهالولد. يعني هلا انت بدك تفهمينا انه مالك حدا بهي الدنيا ابدا، كلها مقطوعة من الشجرة؟ انت وين اهلك طيب؟ اخواتك، ابوكي، امك، وينهم؟ اذا بحكي لك ما رح تصدقني يا اخي، والله انا مقطوعة من شجرة، ما الي حدا بهالدنيا، ما الي حدا بهالدنيا غير رب العالمين. لو عندي اهل كنت انا عملت بحالي هذا الشيء. حسبي الله ونعم الوكيل يا اختي. خلص خلص، نحن ان شاء الله رح نتكفل فيك ونساعدكم يا اختي، خلص بعيوني. عن جد عم تحكي يا اخي؟ عن جد؟ ايه عن جد يا اختي، اذا هيك باذن الله ما رح نقصر معك، لا تاكلي هم. الحمد لله، الله يرزقكم ويفتحها بوجهكم، الله يستر على حريماتكم مثل ما سترتوا علي. خلص يا اختي ولا يهمك، نحن اخوتك بعون الله ان شاء الله. ايه مزبوط، لا تاكلي هم اختي، لا تاكلي هم. الله يكتر خيركم يا عمو. ماما يعني هلا ناكل لحمة؟ ايه يا عمو، رح تاكل اطيب لحمة. روح وقف لك بشي مطعم، روح. يلا اخذك احسن مطعم يا عم. روح يلا.